الاخوان، غادي نقولوا ال finale ديال كاس العالم تساوي اللي داه واحد من هاد اللعابه غادي يتوج بالكرة الذهبيه. غتقول لي شكون من هاد اللعابه؟ نقول لك بطبيعة الحال جوج باينين وكلشي كيدوي عليهم او كلشي عارفهم، ما يمكنش ما تعرفهمش انت اللي كتفرج في الفيديو. اللي هو هاد جوج، ميسي، لامين يامال. لامين يامال، هاد جوج اللعابه اللي محصورة عليهم الكره الذهبيه. في نظركم شكون غادي يتوج بالكرة الذهبيه؟ انا شوف، انا صراحة ما يمكنش نقول لك شكون، فهمتي؟ ما يمكنش، حيت بجوجهم باغيين يديوها بجوجهم، ولكن واحد ال plan اللي ما عارفينوش هو انه كنشوف واحد اخر ممكن كنشوفو كيستاهلها. عرفتي واحد من الكومونتيرات سميتو زكريا احشاوش، تحياتي لك. انا راه دابا كنسجل ولقيت ال commentaire ديالك، فهمتي؟ راه مع كنسجل طاح لي ال commentaire. والله الا سمحوا لي ندخل في هذا الموضوع، ولكن اي واحد كيدير commentaire والله الا تحياتي لكم وشكرا بزاف، فهمتي؟ ما علينا، واحد كنشوفو كيستاهلها ولكن ما غاديش يديروا عليه الاضواء. علاش؟ حيت كيلعب مع فرقه متوسطه، ما نقولش صغيرة وانما متوسطه، غادي الفرق الكبار، اللي هي الفرقة اتلتيكو مدريد. الفاريز كنشوفو كون كان كيلعب فريق كبير بحال مثلا الريال، البارسا، السيتي، باري، ليفربول، شكون باقي؟ ارسنال. كون كان كيلعب في هاد الفراقي وصل ال finale غادي حتى هو يترشح في الكره الذهبيه. وشوف، بغيت الكويريه، الدراري معاهم كره، البنات معاهم كره، يقولوا لي واش يوافقوني الراي ولا لا. صراحة كنشوف الفاريز الا بدل الفريق واعر، وحق الله كنشوفو يمكن ينافس على الكره الذهبيه. حيت الكره الذهبية شنو اللي كيفرق؟ هو انه الصخب الاعلامي والهضره في الاعلام، فهمتي؟ انت فرقه كبيرة تساوي راه خصك توج ليها بالكرة الذهبيه، ما سوقيش. راه كنشوفوا غريزمان من افضل اللعابه اللي دازوا في الاتليتيكو مدريد، و ماشي ما عمرو تتوج وانما عمرو كان بين الثلاثة الاولين، فهمتي؟ صراحة الا كنت غلط سمحوا لي، حيت ما عمرني شفت غريزمان مرشح الكره الذهبيه. ما علينا، ميسي، لامين يامال كتحصر بيناتهم الكره الذهبيه. قلت لكم الاخوان، يعني بالنسبة كنشوف الفاريز ضروري ضروري يبدل الفرقة. ما كنقولش لكم خصو يجي للبارسا، وانما خصو يبدل الفرقة، خصو يبدل الفرقة. شتي كوكا لامين يامال مثلا كان كيلعب مع شي فرقه عادية او لا كيلعب مع الاتليتيكو والله ما كان يترشح، فهمتي؟ كنشوفوا اللعابه علاش كيبدلوا الفرق وكيمشيو للفرق الكبار، واخا كيكونوا مرتاحين في ديك البلاصة، غير على حساب الترشح للكرة الذهبيه. كاين اللي كيقول رودري، كاين اللي كيقول رودري. رودري ما كنشوفوش، سمحوا لي الا بقيت كنشوف في السما راه حيت انا ما كنكتب والو، فهمتي؟ في الفيديوهات ما كنجيش واجد ولا كنطلق كاميرا وكندوي، فهمتي؟ حيت بعض المرات كنحاول نتفكر، وباش تفكر كتبقى دير هكا عادي spontané، فهمتي؟ ما علينا، قلت لك رودري كنشوفو العام كامل وهو غائب غائب، ما كانش كيدخل، راه كان كيلعب وسط لاماسيا في السيتي، ما كانش هو اللي كيلعب في السيتي، العام كامل كان غائب. يعني ما يمكنش شي لاعب العام كامل كان غائب وتجي انت تعطيه الكره الذهبية. زائد واحد الحاجة هو انه صراحة في الصبليون ما كنشوف حتى واحد كيستاهل الكره الذهبية، الصراحة ما كنشوف حتى واحد كيستاهل الكره الذهبية حاليا في الصبليون من غير لامين يامال. شوف، ما تدخلش ليه العاطفة، ما تدخلش ليا زعما كوكوريلا شنو تقول، راه ما يمكنش، ما يمكنش. شكون؟ دافيد لويز ما يمكنش، ولا ما عرفتش سميتو، كيلعب مع باري في الوسط، واش اولمو؟ اولمو راه والو ما كيعرف، راه اولمو ديما اولمو من اللعابه اللي كيبانوا مع المنتخب ديالهم. واش تقول لي لا البارسا راه ما كيديروا والو الاخوان. لامين جمال الكره الذهبية محصورة بين لامين جمال وليونيل ميسي، ليونيل ميسي. وكنشوف الارجنتين حتى واحد ما كيستاهل الكره الذهبية. حتى واحد ما كيحرك اللعب اكثر من ميسي، اكثر من لامين يامال، اكثر من ميسي. هو كيعطيه، هو كلشي، هو الدينامو ديال الفريق. شنو باقي؟ بالنسبة شكون اللي كنرشح في النهائي او ال finale؟ بغيتكم ترشحوا لي بعدا نتوما شكون باغي يربح، فهمتي؟ حيتاش شوف، لاي محب الكره، اي محب الفرجه، المهم شوف، ما خصكش غير تشجع البارسا مثلا، واخا ما تكونش كتشجع البارسا، المهم الا كانت عينك كتبغي الكره النقيه، فهمتي؟ الا كانت عينك كتبغي الفرجه، الا كانت عينك اسيدي انت ما كتفرجش في الميتشان الا كان ماتش فيه كتعرفوا فيه الكره كتدخل، هاد الماتش صالح لهاد الناس، فهمتي؟ اما الريالي الا جا دخل القهوة غادي يتفرج كحقود، ما غاديش يرتاح. حيت شنو هو المتعة في كره القدم؟ هو انه تمتع، فهمتي؟ تمتع. الا بقيتي حاقد راه ما غاديش تمتع. اللي كيديروا مقارنات بين ميسي وكريستيانو راه ماشي نفس، راه لا علاقة بين هاد جوج، راه كل واحد وال qualité ديالو، راه بجوج اساطير. راه شوف نقولها لكم من الاخر، شتي انا une fois خرج كريستيانو من الريال شريت tenue ديالو، فهمتي؟ اذا انا راه معجب به صاحبي، واخا انا برصاوي معجب به. لذلك الاخوان، ميسي الا كان كيعجبكم ما تبقاوش تخبوا داك الاعجاب وتفرج، ما حدو اخر كاس العالم ديالو، تفرج واستمتع بهذا اللعاب، فهمتي؟ وشوف، وراه ماشي مشكل حتى مشى ميسي، راه لامين جمال واحد شوية منه، فهمتي؟ و يمكن لك زعما راه باقي الخير، فهمتي؟ راه لا ماسيا راه ولاده الاخوان في المواهب. ما علينا الاخوان، كنعطي النصيحة انكم تستمتعوا، سواء رياليين سواء اي واحد يدخل شوف في الكره. الله يرحم لكم الوالدين، دخلوا شوفوا الكره. وديك الهضرة ديال ال ballon d'or ما خصهاش يديها ميسي، الفيفا، مدلل الفيفا الهبله، لا ما نبغيكش دير ليها التمجنينه اصاحبي. لا راك بعقلك وا صاحبي، دابا انت عندك 24 عام، يلا 30 عام، 18 عام، انا درتي la carte nationale اخويا. بقى فكر معايا واحد شويه، الله يرضي عليك. الى دا ميسي تاني عام واول وقيله مرة طرا في التاريخ صراحه. الا درت شي مغالطة سمحوا لي، فهمتي؟ راه فاش كنعطي شي معلومة كنقول لكم هاد اللعيبة ديال سمحوا لي الا درت غلط، فهمتي؟ حيتاش ما متاكدش 100%، وانما يمكن ما عرفتش صراحه. جوج مرات متتالية باش ديرها الارجنتين راه زوينه، وكنقول احسن حقبة في الارجنتين حاليا هي هذه اللي كاينه دابا. وسمحوا لي الا قلت لكم واحد الكلام اللي هو يمكن يكون ثقيل واحد شويه. عرفتي شكون هو هذا الكلام؟ هو انه الا جاب الله ميسي حبس الكره واعتزل دوليا، الارجنتين ما تبقاش تبان بهذا ال niveau هذا، وما غاديش تبان بهذه الحرقة في ال terrain، والله ما تبقى تبان بحال هكا. كيجوني الارجنتينيين او اللعابه كيلعبوا على قبل ميسي. باش نقول لكم صريح، سوا ال gardien، سوا مارتينيز، سوا الدفاع، سوا الوسط، راه بواحد الحده باش كيلعبوا، راه ما يمكنش تقول لي داكشي جاي ليهم. لا والله، انا كنشوف بانه ميسي راه جاب الله حبس الكره او اعتزل دوليا غادي تحبس هادشي، فهمتي؟ غادي تحبس والارجنتين ما بقيناش نشوف. انا هادشي اللي قلت، كما غادي يطرا لفرنسا فاش مشى فيها زيدان، هكاك غادي يطرا الارجنتين. هادشي اللي كنشوف انايا، وحبذا لو تقولوا لي شنو بان لكم نتوما، حيت كنشوف الارجنتين. الا قلتي لي الارجنتين غنقول لك راه ميسي. واش هادي ما كايناش ولا لا؟ الا دابا مثلا سولتي اي راجل كبير، ميسي. اما الحقبة القديمة مارادونا، كيقول لك مارادونا، وهاد الحقبة ميسي. صافي هادشي اللي كاين الاخوان. كاين الصهد في المدينة ديالي. الا بغيتو نعرفكم على راسي بحال هكا وشنو كندير وشنو بحال هكا في حياتي، فهمتي؟ قولوها راه ماشي مشكل والله. ما علينا، هادشي اللي كاين. finale صراحة مفخخ كالعاده، فهمتي؟ بحال الميتشان ديال الناس، الا قلتي هذا الفريق اللي غادي يربح غادي يربح الفريق الاخر. ما يمكنش تقول لي l'Espagne غادي تربح والارجنتين غتخسر، حيتاش finale. الحاجة اللي غادي نقول يا ربي توقع هو انه نستمتعوا بحال الماتش. ديال الانجليز والارجنتين.